الاستاذه بتاعتنا اللي تعبوا كتير عشان نيجي النهارده ونفتح مع بعض. مطلبنا دي هتقدمها لنا حلويات الرحمن. Continue achieving my dreams. Over and over, I dreamed of this day. I've done my best and now I'm gaining the best. Thank you, my teacher, and big hug, my mom. I'll continue achieving my dreams. ده اليوم اللي استنيته يا ماما عيني جنيته يا معلمتي نور عيوني فضلك ارحمني. امشي حتى احقق حلمي برضاك يا امي. قلبك يا معلمتي دربي وفضلك رح استرضي قلبي وامشي حتى احقق حلمي برضاك يا امي. هذا اليوم اللي استنيته يا ماما عيني جنيته يا معلمتي نور عيوني فضلك ارحمني. دربك يا معلمتي دربي وفضلك رح استرضي قلبي وامشي حتى احقق حلمي برضاك يا امي.